السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. حباباتي، اليوم صورت لكم الفطور حيت كان معنا راجل اختي. المهم هنايا البنات كنطيبوا في الغداء. هنا غدير اختي فخيدات ديال الدجاج، غدير عندهم كيف ما كتشوفوا معايا. هنا كاين خرقوم، فلفله حمراء حلوه، الهريسه، سكنجبير والابزار والثومه وضامة السمن، وغادير حتى شوية السمنة. البنات، كيجيو زوينين في الفران هاد الفخيدات، غزالين هايلين، بحال داك الفخيدات اللي كيداروا هي بالزعتر بحال هكاك. وهادو كاملين بالتوابل كاملة البنات. سبق اختي ودارتهم ليا وطلبتهم منها، قلت لها عافاك ديري ليا فخيدات الدجاج، حنا راه باقيين مطولين. ان شاء الله كل مرة شنو غدير لينا، الله يعطيها الخير. المهم هادو طلبتهم منها نهار اللي ما كيكونش راجلها حاضر معنا، مثلا في الغداء ولا في العشاء، كنقول لها اشنو دير لينا. ايوا الله يعطيهم الخير بجوج. البنات، هنا غتحك فصوص الثوم اللي عندها. كيف ما قلت لكم قبيلة، غدير السمن، غدير منه شوية حيت عندها ضامه السمن. وبالنسبة للزيت، حيت دايرة السمن وضامه السمن، غدير الزيت الرومية، ما غديرش زيت العود. صافي غتخلط هادشي مزيان وغتخليه باش يشرب هذيك التوابل اللي دارت فوق منه. غتخلط هكا مزيان، غتبقى تدخل فيه التوابل الدجاج كامل هكا وتخليهم يرتاحوا واحد المدة ما هكا قضات الشغل وداكشي، حيت هما ساهلين في الطياب، يبقاو هما اخر حاجة طيب. غتطيب الخبز تالي الشغل اللي عندها كامل وديروه في الفران. جربوا البنات هاد الطريقة، كتجي زوينة هاد التوابل، حيت انا سبق لي مطيباهم بالزعتر sec، توابل عادية ما كاين لا سمان لا هريسه لا. المهم دايرة فيه توابل، دايرة كنت درت فيهم الفلفله الحمراء والابزار والزعتر وشوية الخرقوم، هي هكا كملون. على النار سكت. حباباتي، التوابل ضرورية بحال هكا في الدجاج. وهنايا البنات درتهم في الصينية ديالها، ما غتدخلهم الفران. وهنا حباباتي دارت طاطا لعبد النور وبنتها. انا كتعجبني حنا البنات، ان شاء الله كثرات. المهم غترافقها مع الدجاج. عبد النور كيف ما كتعرفوا باقي صغير، ما غيقدرش ياكل هذوك الفخيدات هكا. البنات جاو هائلين، شوفوا البنات المنظر جا غزال. غطاتهم بالالومنيوم وخلاتهم حتى طابوا شوية، عاد عراتهم وخلاتهم كملوا الطياب تحمروا. وهنا البنات الغدا ديالنا هو هذا، الله يعطيها الخير. رفقاتهم بهاد البطاطا هكا، سوطاتها في المقله مع التوابل. كنتمنى البنات ان شاء الله الغديوه اللي درت لنا اختي تكون عجباتكم، وقولوا نتوما الله يعطيها الخير وقوي عليها الخير. غادي نخرجوا ان شاء الله في العشيه. وهنا البنات انا خرجت وليداتي وخرجت في العشيه، انا مازال غدا هابطة، انا هبط مازال شوية عاد ناخذ طاكسي، على حسب فين ما لقاني الطاكسي غناخذو. الدراري هنا متحمسين، كتعجبهم هاد الجرده اللي كنمشيو ليها. عمران ما كرهش يضرب الطريق كاملها على رجليه. البنات تعشيت هو الاول عند واحد الولد كان في ال marché. البنات تعشينا باش يلاه ما نتعطلوش، فهمتي؟ تعشيت وخرجت الوليدات، طلعت الوليدات هكا الالعاب يلعبوا. عبد النور عجبو الحال البنات، والله ما في مراكش نبغي نركبو فيه شي لعبه ما يبيش يلعب، ولكن هنا نتوما البنات ما بقاش بينزل، والله ما بقى بينزل، تيركب وتيعاود يركب، تيركب وتيعاود يركب البنات، تيركب وتيعاود يركب، ما بغاش ينزل. البنات غنخليهم هنا يلعبوا، غنمشي ناخذ انا عصير الليمون. كاين واحد السيد هنا حدا كيبيع عصير غزال ليمون sec و vrai vrai البنات ليمون، فهمتي؟ ماشي مزور ولا. عبد النور اجي عبد النور. هنا البنات كندير لكم المونتاج و عبد النور حدايا ما خلانيش نصايب المونتاج على خاطري. ايوا هنا شوف عبد النور البنات فرحان بزاف. عبد النور شوف عتير. صافي البنات غيلعبوا الوليدات وغنمشي باش نكملوا الدويره ديالنا. هنا البنات جيت عند هذا السيد كيبيع هذا، قيله هو تيقول لي زعزع ما عرفتش. المهم كاين الفروي كامل ها البنات والريب، المهم شي حاجة غزاله. انا كان بزاف المرات في مراكش، ولكن هذا السيد كيبيعو غزال وداير فيه مكسرات زوينين. والله البنات الا مكسرات ما كاين، كاين اللوز كركاع داكشي واعر. نشوفوا البنات و الزبيب كذلك، العنب مجفف. وانتم البنات اقسم بالله الى الولاد معشين مزيان وكلينا وعاودنا عنده، كلينا وعاودنا البنات غزال عنده. وعجبتني انتم البنات كنصور فيه وكنعاود، عجبتني الطريقة باش كيصايب بواحد الطريقة هائلة. عرفتي كيسربي تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك. شحال ما كانت ال client عنده كيسربيهم، كيقطع البنان بواحد الطريقة غزاله. هانتوما البنات شوفوا ما شاء الله. وعنده ال client ديالو ونقي بزاف. و هانتوما شوفوا البنات، وكيتهلا في ال client ديالو، وجهو باشوش سبحان الله العلي العظيم. واخا تضلي تما عندو تاكلي ما يغضبش، تضلي جالسة ما ماشي داك ما يكشرش في وجهك ولا. وعبد النور عرفتو راه ما جالش وما دورونجاه ما والو، بقى خدام عادي بنفس الطريقة. قلت لكم البنات مشينا قلنا زعما غير ناكلو وبقينا جالسين، عاودنا عاوتاني كلينا عنده. وهذا مكان البنات قلنا نخرجوا للدراري يلعبوا شوية، خرجوا شوية من الصاد ديال الدار. شوفوا البنات الطريقة باش كيخدم ما شاء الله بوحدو، كيسربي الناس بوحدو. معاه واحد الوليد، ولكن هذاك الوليد ما فهمتش واش ها انتم هو غيبان اول مرة غيجي عندي انا يقول لي شنو فهمتي، ما خدمش معاه تما بحال هكا تيسول ال client شنو خاصهم وصافي. المهم خدام بوحدو هو بيدو وحدو. ها انتم هو دابا صايب شي client غيديه معاه، صايب لك البلاستيكه غيديه معاه. حنا البنات هنا فين قلنا ليه حنا مازال غناكلو عندك. شفتوا البنات الطريقة باش كيقطع البنان، المهم الطريقة كاملة باش كيخدم ما شاء الله عليه. ان شاء الله الا خرجت اليوم كذلك هبطت للمدينة غندوز عنده ضروري. شو عمر كي تعجب في الطريقة ديال الخدمة ديالو، هي واو عمر وجهو باقي عامر الساندويتش اللي كلا ما غسلش وجهو. وهنا السويقه ال marché البنات خاوي، حيت كانت الرحلة حتى شي واحد ما حاط. الى اللقاء احباباتي، والى فيديو مقبل ان شاء الله.